من الأمراض المصاحبة لمرض الشخير واختناق التنفس أثناء النوم مرض ارتفاع ضغط الدم. وارتفاع ضغط الدم ده بيحصل في نسبة 30 ل 50% من المرضى اللي بيعانوا من الشخير واختناق التنفس. والحاجة الجيدة اللي احنا لاحظناها خلال السنوات العديدة الماضية إن بعد ما يتم إجراء جراحات على مستوى سقف الحلق أو جدار البلعوم أو قاعدة اللسان، فالكثير من هؤلاء المرضى يلاحظوا تحسن نسبي وملحوظ ومستمر في ضغط الدم المرتفع، والكثير منهم بيستغنوا عن بعض الأدوية اللي كانوا بيستخدموها لعلاج ضغط الدم. إذا كنت تعاني من الشخير أو أحد أعراض انقطاع التنفس أثناء النوم فابعت لنا استفساراتك وهنرد عليها بالطريقة المناسبة في أقرب وقت.